السلام عليكم زبائن الكرام، مرحبا بكم في محل جلال لايف ستايل في قسنطينة، المركز التجاري ريتاج مول في ال nouvelle ville. هادي ماشي سيدي مبروك، حنايا في ال nouvelle. حنعطيكم البضاعة واش كاين في المحل تاعنا تاع ال nouvelle ville، متواجد في ريتاج مول ال nouvelle ville. ها هنا les modèles، عندك ال modèle veste doudoune هادي ب480,000، هادي ال couleur تاعها. تاني عندكم ال veste fourrure هادو غير ب580. عندكم الموديل هذا تاني تاع 780، هذا مش double face، هذا face وحده، يجي cape fourrure، هذا مش double face، هذا غير ب780، تجي la capuche تسحل وتولي على الظهر. عندكم veste champ de sheep هادي 380,000، كاين les couleurs تاني تاعها ال vert normalement noir، ال double face هادي القصيرة 2 XL، هاي كاين حتى la taille الكبيرة غير ب480، double face ثاني القصيرة، غير القصيرة هادي الطويلة، هادي الطويلة ب480,000 double face، كاين فيها les tailles 40 42. عندكم les vestes classiques هادو هنا كامل غير ب180,000 solde. سما les prix حنا ديما نخدمو غير القلب، ديما les prix طايحين. عندكم الجيلي هذا السعر تاعو ب280 في متناول الجميع، سماو prix هابط بزاف. عندكم الجيلي هذا ثاني. ايوا واش المنصب تاعك؟ هذا واش هنا في القش هاد الكره اللي هنا. اللي منا؟ ايه اللي خلاص. كي نخرج. هنا بعد ما تخرجي من الحانوت تدي en face ليك. لا غير مليح. ربي يعيشك. قلنا les modèles هذا تاع 360 دينار كامل ب280,000. solde كامل غير ب280. حتى هذا les vestes هادو كامل على 280. هنا les vestes VIP غير ب580,000. هنا قلنا هادو كامل الحيط هذا كامل غير ب280، اللي كانوا 360 درنا لهم كامل ال solde غير ب280,000. VIP كانت 680 رديناها 280. Les vestes cuir هادو ثاني كانوا 330 ردينا 250 تقريبا. كلش les modèles كامل طيحنا فيهم، les prix كامل طيحنا فيهم. اسم البضاعة ما شاء الله مليحة، تلبسيها رزينة كلش باه. عندكم ال veste هادي غير 380، يعني ما نقدرش نعس. غير 300 360 مريقله. هنا الموديل تاع الزليج غير 250. عندكم ال veste هادي كنقول لكم ال prix تاعها تحيرو بزاف. ها هادي 580 وهادي هاي les prix، هادو ال prix اللي يحيركم، انا ماشي على هادي كاني غلطت صبرك. عندكم هادي دير ب 280 باطل خلاص، جيب ال fourrure هاي غير ب 280 غير فكرة. عندكم الموديل هذا ثاني غير ب 580. côté تاع les gilets هنا غير ب 380. عندك الموديل هذا ديور غير ب 280 les tailles standard، les tailles standard. ال veste cuir انا غير ب 250. الجيليات 380 الف. les vestes VIP هنا كامل 580، اللي كانوا 680 حنا ل 100,000. et les ensembles، تفكرت les ensembles، هاو l'ensemble غير ب 480. شوفوا زين يجي تحت متيبي، حتى ال tissu تاعو مليح. هاو زين يجي بالرجل. زيدنا ثلاثة ديال رشاد couleur خلاص. هاي ال couleur هادي تاني نسيت ال marque هاديك اسمها دابا Champion. شوفوا زعما داك يبوزيه رشاد. السروال كيف كيف نفس الخدمة بعد، وحاجه باهيه ال tissu تاعها مليح. هاهم les couleurs اللي كاين نعتلم السروال. كاين les couleurs ثاني في ال bleu noir rose، surtout ال rose صحة باهيه، نعتلم ال rose باك الراح rose fuchsia. هادي هادي معليش. شوفوا ال couleur هادي زينة حلوة باهية. جبد البونطالون تاعها. هاي زينة غير ب 480. c'est bon رشاد. درك زبائن الكرام، c'est bon رشاد. درك زبائن الكرام راح نغلق ال live. دوك ما عليكم تزورونا وتشرفونا. انا موجد لكم البضاعة بسعر خيالي في متناول الجميع، حاطين لي موديل غير جديد. نخليكم على خير ومرحبا بكم. سلام.